السلام عليكم اخوت. نكملو فين وقفنا. بقينا هنايا قبيله حسبنا بين هاد لا رولاسيون m supérieur égal à 2,34 racine ديال f تالا k fois rp. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. شنو طلبو منا؟ قالك sachant que le moment quadratique هو en appliquant la condition de résistance. شنو السؤال؟ calculer la valeur numérique du module minimal m en millimètres, sachant que ها هو f عطاولنا k عطاولنا rpe عطاولنا. دونك ديريكتومون و m minimal يلا حسبناه في السؤال اللي داز، غتلقاوه في لابارتي 3. دونك m كيساوي 2.34 راسين f t k fois rpe. غنعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها. دونك غير بالنسبه لي زونيتي ان هذا بالنيوتن، لتحت عندنا الكام 100 زونيتي، الار عندنا بالنيوتن بار مليمتر كاري، يعني عندنا النيوتن غيمشي مع النيوتن، المليمتر كاري غيطلع للفوق مع الراسين يولي بالمليمتر. دونك لا فالور ام ديال ام اللي غتخرجنا بالمليمتر، هي هادي فوالا خرجت لنا 1.40 مليمتر. دونك ام كيساوي 1.40. ندوزو السؤال اللي من بعد. قالك choisir le module m en millimètres parmi la série principale du module normalisé document ressources 15. ها هو série principale ديال لي موديل نورماليزي. دونك واخا كيخرج لنا الكالكيل تيوريك واحد لا فالور، تنمشيو نختاروا داك لو موديل اللي نورماليزي. حنا خرجت لنا 1.40، كنشوفوا لي جوست كبر منه. شكون اللي جوست كبر منه؟ هو 1.5. دونك نختارو m كيساوي 1.50 مليمتر. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. صافي دابا سالينا مع لرد ام، دابا غادي ندوزو يعني لونغروناج، الحساب ديال لي بارامتر ديال لونغروناج. قال كومبليتي لو طابلو دي كاركتيرستيك اكسبرسيون لاترال، يعني غادي نحطو ليكسبرسيون اي فالور نيميريك دو لونغروناج 23 قال لك prendre m est égal 1.5. دونك داكشي اللي لقينا راه صحيح، لقينا حنايا m كيساوي 1.5. دونك نبداو اول حاجه بالديامتر بريميتيف. دونك ها نتوما كتلاحظوا عاطينا لي دوني بالنسبه للبينيون 23 وطالبين منا لي دوني بالنسبه لا غودونتي 17. دونك الديامتر بريميتيف بار ديفينيسيون هو m fois z. دونك ها هي m fois z 17. هذا ديجا عطينا شحال كيساوي، و الا درتي 1.5 فوا زد 17 تعطيك اللي هي زد 17 هي 100. زد 17 هي 100. دونك 1.5 فوا 100 هي 150 اللي ديجا دوني. ندوزو من بعد كما قلنا د 17 كيساوي ام فوا زد 17. دونك الا بغينا زد 17 هو دي على 17 على ام. دونك زد ما معطيش لينا. داكوغ باردون غلطت هنايا، نورمالمون عطينا غير الديامتر بريميتيف. دونك زد 17 هو 100 100. دونك دابا الديامتر دو تات، يعني الديامتر ديال دو تات، يعني لا تات ديال السنه الفوق، يعني من السنه حتى لاكس شحال كاين الديامتر. هادي معروفه هي الديامتر بريميتيف بلس 2 فوا ام افيك ام هو الموديل. دونك 1.5 كملو فين بقينا في الديامتر دو تات. دونك الديامتر دو تات ام كيساوي 1.5 دونك 153 مليمتر. ندوزو الديامتر دو بي بحال هو لتحت، يعني البي ديال السنه، الرجل ديال السنه، يعني لتحت كاين الراس الفوق والبي لتحت. دونك هو دي ديامتر بريميتيف دي 17 موان 2.5 مليمتر. دونك غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك، كتعطينا الديامتر ديال البي لتحتاني هو 146.25 مليمتر. دابا لونتراكس هو الديامتر الاول زائد الديامتر الثاني على جوج، يعني تخيل معايا كاين جوج ديال لي رودونتي، ها هي لا رودونتي الاولى، لا رودونتي الثانيه كاينه هنايا. دونك خصنا نزيدو الريون الاول والريون الثاني باش نلقاو يعني المسافه اللي كاينه ما بين لي دو زاكس هي هادي.
دونك نحسبوا هادشي هذا عندنا 78 زيد عليها 150 قسمها على جوج تعطينا 114 ملم. دونك هذا سي فاسيل، سي جوست يعني ابليكاسيون ديريكت ديال لي فورمول اللي عندنا، هادو هما اللي خصنا نعقلوا عليهم. هادشي في لي زونغوناج دغوات، الا كان زونغوناج اليكويدال تيكون داك الكوسينوس بيتا زايد، دونك خصنا نردو بالنا معاه هو ولو موديول. ديك الساعات كيكون جوج ديال لي موديول، كيكون لو موديول ام ان اي لو موديول ام تي، واحد غيال وواحد تيوريك. دونك ندوزو دابا للسيتوياسيون ديفالياسيون نيميرو 2. دابا غادي نبداو في البارتي اللي كتعلق بالبرودكسيون. كنا في الكونسيبسيون، دابا ندوزو للبرودكسيون. La tâche 3.2, analyse du dessin de définition plus méthode d'obtention du but. Voilà. قالك interpréter la spécification géométrique suivante. فين هي هادي قالك يعني 4A، هي هادي 4A localisation diamètre T5 F1 D2. donc نبداو بالنون de spécification. شنو هو le nom de spécification؟ c'est la localisation. type de spécification position. عندنا ثلاثه ديال لي type de spécification. كاين يا اما position او لا orientation او لا forme. orientation هي يعني perpendicularité، ملي كتقول axe يعني perpendicular على axe واحد اخر، دونك راك كتهضر على لوريونطاسيون ديالو، او لا كتقول بان انكليني بارابور لداك لاكس. يعني هادو سون دي زوريونطاسيون. بار كونطر هادو هاد اللوكاليزاسيون يعني فين جايين هاد لي ترو، فين كاين لا بوزيشن ديالهم. دونك لا تيب ديال سبيسيفيكاسيون ديال لا سبيسيفيكاسيون دو لوكاليزاسيون سي بوزيشن. l'explication هي هادي، كنقولوا l'axe des 4 trous A doit être compris dans une zone cylindrique de diamètre T5 dont l'axe est dans la position théorique exacte. وكنحطوا لي références. عندنا الريفيرونس بريمير هو F1 و D2. هاد لا ديفينيسيون هي هادي اللي خصها تقال نورمالمون، غير هي شويه معقده. نحاولوا اننا نشرحوها شي شويه بهذا ليكزامبل هذا. احنا غادي نحطوا هذا ليكزامبل هذا. ها هو لا سبيسيفيكاسيون اللي عطاونا. قال لك لوكاليزاسيون ديال A و B و C ديامتر 0.028 ام. شنو معناتها؟ معناتها ان الا جينا نشوفوا يعني لو كا تيوريك ولا لو كا بارفي هو هذا، يعني اننا فاش نديروا لو ترو ديالنا غادي يجي ديريكتومون في داك البلاصه هذيك، يجي يعني ما مايل ما والو، ويجي يعني بارفي في البلاصه فين بغيناه وداير 90 دوغري. دونك داكشي بارفي. دونك كاين عندنا جوج ديال لي بارامتر مهمين نعرفوهم في لو كا ايديال. هو بوزيشن اكزاكت ديال لاكس، يعني هنا فين كيخصو يكون، هذه هي لا بوزيشن اكزاكت ولا تيوريك. وكاين لانترفال توليرونس هي هذه ياك. دونك شنو هما لي ديفو اللي يقدروا يوقعوا؟ نقدروا نجيبوا مثلا لاكس باراليل، يعني يكون لاكس باراليل، ولكن غادي نجيبوا حنايا زعما احترمنا هاد 90 درجه، ولكن في الانترفال توليرونس زدنا شي شويه لهاد الجهه، ولكن ما حدنا مازال ما خرجناش من هذا لو ترو. حنا مازال مزيانين، واخا دابا ديكالينا شويه على لاكس، حنا مازال هاد الانترفال توليرونس مازال داخل في لو ترو. نقدروا عاوتاني داك لاكس ما نجيبوش 90 درجه، غادي نجيبوه مايل شي شويه، ولكن احنا مازال ما خرجناش من الانترفال توليرونس. دونك حتى هاد لو ترو مقبول، غير هو راه مديفورمي بزاف. فوالا دونك هادي هي يعني التفسير ديال الاخر. خاص نورمالمون لاكس يعني كاين الكونترانت الاولى هي لاكس، والكونترانت الثانيه هي داك الديامتر اللي عطاونا. بحال دابا حنا عطاونا ديامتر تي 5. دونك فوالا هادشي اللي قلنا. دابا السؤال اللي من بعد قال لك شيما اكسبليكاتيف بوغ ان سول ترو، يعني ترو واحد كيفاش خصو نورمالمون يكون. دونك هادشي اللي قلنا لاكس دي 4 ترو ا دو ايتر كومبري دون اون زون سيلندريك. دونك ها هي الانترفال توليرونس، هي الكونترانت الاولى اللي هضرت عليها. دون لاكس اي دون لا بوزيشن
تيوريك اكزاكت. فوالا دونك لاكس ديال داك لو ترو اللي غادي نديرو خاص يكون جاي مع البوزيسيون ديال لاكس يعني البارفي، فهمتي؟ دونك كاين جوج ديال لي كونترانت، الديامتر اي لاكس فين خصو يجي. دابا غادي نزيدو نشرحوها بهاد الشيما اكسبليكاتيف بالنسبه لترو واحد. دابا ها هو لو ترو اللي خصنا نديرو، هو هذا اللي كيقولوا لنا يعني التوليرونس هي هادي على اش كيهضروا. دونك شنو خصنا ها هي اول حاجه تي 5. دونك سيبوزون بان هذا هو الانترفال دو توليرونس ياك. دابا شنو كاين اخر؟ كاين لاكس، يعني هذا هو لاكس تيوريك، هو لا بوزيسيون تيوريك اكزاكت. يعني الا درنا لو ترو ديالنا وجا داكشي بارفي خصو يجي مع هاد لاكس هذا، ولكن مالوريزمون ما تيجيش، كيجي عواج ولا يجي زايد شويه لهنا ولا لهنا. دونك حنا لو كا اكستريم اللي يقدر يكون لو كا اكستريم هو انه يكون مايل كاع هكذا. الا كان مايل هكذا وما خارجش على الانترفال توليرونس، ها نتوما الا لاحظتوا لاكس ها هو جاي بحال هكذا وما خارجش على الانترفال توليرونس، راه مازال في وسط الانترفال توليرونس، يعني لو ترو مازال في وسط الانترفال توليرونس. دونك هذه هي لا بوزيسيون اكستريم بوسيبل ديال لاكس. الا جا عوج غير شي شويه على هذا دونك داك اللوكاليزاسيون ما محترماش، داك لا كونترانت اللي عطاونا ما محترماش. فوالا دونك هذه هي الشيما اكسبليكاتيف. دابا ندوزو السؤال اللي من بعد، قالك دوني لا ديزينياسيون دو ماتيريو دو غيد بروش 46 sachant que c'est un acier. هي اول حاجه c'est un acier non allié moulé à 0,35% de carbone. دونك غادي نحاولوا اننا يعني نقسموا هذا الشيء باش نجبدوا هاد لا ديزينياسيون. شنو هو؟ قالك c'est un acier ياك، دونك ماشي فونط، ما غاديش نديرو ان جي. لي زاسيي كاين فيهم ثلاثه الانواع، كاين الاس والاو. الاس سي لاسيي ديزوج جينيرال، او سي لاسيي دو كونستركسيون، وكاين خلاص سي بورسون سي 40 مثلا بورسون. هذاك سي لاسيي دو تريتمون تيرميك. وحنا عندنا المولاج حتى هو تنسخنو، يعني تنسخنو لاسي ديالنا وتنديروه في واحد القالب. دونك هذا حتى هو دو تريتمون تيرميك. دونك رحنا كنهضروا على هذا النوع ديال لي زاسي، على ديال لي زاسي دو تريتمون تيرميك. دونك كيفاش كنرمزوا ليهم؟ كنرمزوا ليهم بالسي وكنديروا بورسونتاج الكربون. مثلا هنايا عندنا البورسونتاج الكربون هو 0.35%. دونك هاد 0.35 كنضربوها في 100 ونقولوا سي 35. بقات لنا دابا حاجه وحده، شنو هي هاد مولي. هاد مولي باش كنرمزوا لها بالجي، يعني ملي كنديروا الجي سي 35 كنعرفوا بان سي ناسيي دو تريتمون تيرميك مولي بويسكو كاينه الجي افيك شنو فيه 0.35% ديال الكربون. فوالا دونك هادو هما اللي غادي يعاونونا، انا درتهم هنايا. دونك هذه هي لا ديزينياسيون. وكي كانوا قالوا لنا دو كونستركسيون اسيي دو كونستركسيون وعطاونا لا ليميت ديلاستيسيتي، دونك غادي نقولوا بان هذا راه سي ان او مثلا 200، ولكن ما عطاوناش دو كونستركسيون، ما قالولناش دوزاج جينيرال، قالوا لنا سي ان اسيي نون اليي، ما فيهش يعني الياج، ما كاين لا زنق لا والو، ما كاينش حتى شي حاجه معاه، ومولي. دونك هذه هي هذا هو الجواب على هذا السؤال جي سي 35. دابا لا كيسيون اللي من بعد قالك دوني لا سيغنيفيكاسيون دو لا سبيسيفيكاسيون سويفونت ام 8 هو 1.5. ياك فينا هي بعدا شنو طلبوا منا؟ طلبوا منا ام و 8 و 1.5 شنو معناتهم؟ فينا هي هذه فين كاينه هنايا 4 ترو ا ام 25 فوا 1.5. يعني هاد لي ترو شنو بغاوهم يكونوا دي ترو متريك، هي هادي ام. دونك ام كنعنيو بها متريك ياك، و8 هي الديامتر ديال هاد لو ترو متريك، الديامتر ديالو 8 فوا 1.5 معناتها لو با. دونك هادشي اللي غادي نقولو. دونك ستان فيلتاج متريك. كاين دوطر تيب دو فيلتاج، مثلا كاين الزيكزاغ حتى هو تنعطيوه رمز اخر، دونك باش تنفرقوا بيناتهم بهذا الحرف هذا. دونك 8 قلنا هو الديامتر و 1.25 سي لو با دو فيلتاج. فوالا هكذا نكونوا جاوبنا على هذا السؤال هذا. قال لك دوني لو بوت
du modèle dans le cas du procédé du moulage en sable. شنو هو الهدف من الموديل؟ بعداش الموديل فوقاش تنستعملو هذا الموديل هذا؟ الموديل تنستعملوه فاش تنبغيو نديرو يعني نجيو نصيبو واحد البياس بالمولاج. دونك مثلا شديت انايا واحد، نعطيو مثال، الجواب هو هذا. لو موديل dans ce cas nous permet de réaliser les moules supérieurs et inférieurs. واخا نشرحو. مثلا هاد لابياس هادي ها هي ياك. دابا انا بغيت نصيب هاد لابياس، شنو كندير؟ كنجي كنصيب واحد ها هي لابياس اللي باغي نصيب انا. كنجي كنصيب واحد لو موديل. هاد لو موديل كنانفيستي فيه شويه، يعني كنخسر عليه الفلوس باش انه مثلا كنأوزينيه ولا كنصيبو بالشمع، ولا المهم كنصيبو باش يكون بحالو بحال هذا ياك. وتنجي تنحطو في الرمله ياك. ها هو حطيتو في الرمله وبقيت كنكب عليه الرمله هنايا هكذا. وجيت ديك الساعات كنحيد داك النص ديال لو موديل، تتبقى لي البصمه، كتبقى لي البصمه ديال داك لو موديل في لو مول ديالي. عاوتاني كنديرها نفس لوبيراسيون كنديرها لتحت في لو مول التحتاني. دونك باش نصايب لو مول سوبيريور و لو مول انفيريور. دونك هاد لو موديل الهدف كامل ديالو هو انني نصيب هاد المول سوبيريور والمول انفيريور، باش ديك الساعات كنبقى غير كنكب انايا من هنايا من هاد لو ترو اللي درنا من هنايا، كنبقى كنكب لا ماتيير تتجيني ديك لا بياس اللي بغيت. شتي ها هي لا بياس اللي بغيت. دونك لو موديل في هاد لو كا نو بيرمي دو رياليزي لي مول سوبيريور اي انفيريور. واخا قالك دابا في هاد لا كيسيون كومبليتي لو ديسان دو بروت كابابل ساشون كو لي افونترو D1 et D2 provient brut du moulage en sable et ce en يعني هادشي كيفاش غادي نكومبليتيو هاد لو ديسان دو بروت. خاصنا نديسينيو لي سيرفيسور ديزيناج، نتراسيو لو بلان دو جوان اون تري ميكست، انديكيو لي ديبوي ونديسينيو لي زاروندي اي لي كونجي. كا هو هكا عطاونا في الدوكيمون ريبونس خصنا نجاوبو هنايا. يعني هنا خصنا نزيدو لي لو بلان دو جوان ونزيدو لي سيرفيسور ديزيناج اكسيتيرا. دونك ها هي لا بياس. دونك حاجه وحده اللي عندنا بروت هي هذه البرانيه. وشنو هما الاخر اللي عندنا ديجا مصيبين؟ دونك بعدا اول حاجه لو بلان دو جوان خديته انا مثلا هو هذا، غير باش نديرو لا بياس ناعسه نقدروا ناخذوه هو هذا الفوقاني ماشي مشكل. دونك هذا ولا هذا بهم جوج صحاح. دابا غنبقاو نزيدو لي سيرفيسور ديزيناج. دونك ها هو الديامتر هذا جاي يعني ما مبرسيش، دونك خصنا نعمرو. غادي نعمر حتى الديامتر هذا حتى هو ماشي بروت، خصني عاد نبرسيه حتى الديامتر حتى هو ماشي بروت. غنزيد هنايا لي سيرفيسور هنا وهنا عاوتاني، حيتاش دابا راه كندير غير لي سيرفيسور اللي كاينين في هاد لاكس هذا ها هو. دونك عمرنا هاد لي ترو، عمرت هاد لوبيراسيون ديال لا ليزاج، عاوتاني غنعمر هذا وهذا. غنزيد دابا ندوز لاكس الاخر نعمر هذا ها هو، وهادي حتى هي غادي نيزينيها بلوتي، وحتى هادي غادي نيزينيها حتى هي بلوتي. دونك دابا نورمالمون خاصني هنايا لي ديبوي، خاصني لي زاروندي. ها لي ديبوي ها هما راهم دايرينهم لينا، ها هم هادي سي اون ديبوي وحتى هادي سي اون ديبوي. علاش؟ باش يسهل علينا اننا نخرجوا لا بياس من المول. وكنا درناها هكا يعني واقفه ما غاديش نخرجها. ما تخيل انت كتصيب في الرمله، الا كانت مثلا درتي واحد سطل ولا شي حاجه، الا كانت بيربونديكولار راه غادي يصعب عليك انك تخرجو. بار كونطر الا كان فيه هاد لانكلينيزون بحال هكا راه دغيا اون فوا تتهزو شي شويه تيتكريا ليسباس صافي تيخرج فاسيلمون. دونك فهاد الجهات هادو خصنا نزيدو لي زاروندي، وفهاد البلايص هادو دونك فيما كانت شي دوره خصنا نديرو واحد بحال ما نخليوش هاد لاري فيف، خاصنا نديرو لها بحال هكذا يعني نديرو دي زاروندي. دونك او فينال هو هذا هكا غادي يجينا الاخر ديالنا. دونك ها انت فيما كانت الدوره كندير لي زاروندي، هنا كاينه دوره كندير لي زاروندي، اروندي عاوتاني واحد اخر اروندي. دونك فوالا هادشي اللي كاين.
دونك هو هذا لو سيربيسور ديزيناج، وهذا هو لو بلان دو جوان هو هذا التحتاني. تقدروا ديروه هنا الفوق، غير هو خاصك يعني دير لي ديبوي في لو سونس الاخر، ولا تقول ليه بان يعني لو مول سوبيريور راه كاين من الجهه الاخرى. لا كيسيون اللي من بعد قال لك دوني دو ديفو دو مولاج. واخا الديفو الاول هو موفي ايتا دو سيرفاس، حيتاش دابا حنايا كنديرو لا بيس ديالنا وكتكون اون كونتاكت مع الرمله، ياك ديك الرمله تيلصقوا لي غرام مع داك الليكيد اللي كنحطو، وتييبس وتيبقاو لاصقين فيه شي كيلكو غران ديال الصابل. دونك ليطا دو سيرفاس كتكون عندنا عيانه بزاف حيتاش لاصق فيها الرمله، دونك كتكون حرشه بزاف. دونك ليطا دو سيرفاس اللي كنحصلوا عليها من بعد ما كنديروا المولاج كتكون موفيز. ديفو الثاني باش نيفيتيو هاد القضيه كنديروا واحد لو سيربيسور ديزيناج كبير حنايا، باش يعني اننا نحيدوا ديك القشره اللي فيها الرمله وفيها يعني ديك البقايا ديال الرمله اللي بقات لنا من المول، وباش نصيبوا ليطا دو سيرفاس. دونك كنضطروا اننا نكبروا لي سيربيسور ديزيناج، ماشي بحال مثلا في الانجكسيون كتعطينا ليطا دو سيرفاس مزيانه، دونك كنديروا دي سيربيسور ديزيناج صغار، ولكن في المولاج خصنا نديرو دي سيربيسور ديزيناج كبار. دونك هادو هما لي دو ديفو اللي بانوا لي انايا بالنسبه للبروسيدي ديال المولاج. طيب ناخدو اون بتيت بوز ونكملو.